الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته من بعده إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المشاهد الكريم، سلام الله عليك ورحمته وبركاته. فما زلنا في رحاب هدي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وفي هذه الحلقة بحوله تعالى وقوته نتحدث عن هديه صلى الله عليه وآله وسلم في تعامله مع خدمه. فالإسلام الحنيف جاء ليرقى بجنس الإنسان. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. والرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقول ناصحا وموجها أصحاب الأعمال الكبيرة أن يرفقوا بمن يخدمونهم، فقال صلى الله عليه وسلم: إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم. ولقد طبق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هذا المنهج القويم في احترام الخدم ومعاملتهم والرقي بهم. فالسيدة عائشة رضي الله عنها تقول: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا بيده قط، ولا امرأة ولا خادما. أما أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه، وهو الأقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فيقول: خدمت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالمدينة 10 سنين وأنا غلام. وأريد منك أيها المشاهد الكريم أن تركز في الجملة القادمة. يقول أنس: وليس كل أمري كما يشتهي صاحبي أن أكون عليه. يعني لست معصوما، لست بريئا من الزلل من الخطأ. ومع هذا يقول أنس رضي الله عنه: فما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أف قط، وما قال لي لشيء فعلته لما فعلت هذا، ولا لشيء تركته ألا فعلت ذلك. فهذا هديه صلى الله عليه وسلم مع خدمه. وإليك نتحدث عن رحمته صلى الله عليه وآله وسلم مع خدمه من المسلمين وغير المسلمين. فهذا أنس رضي الله عنه وأرضاه يحكي حاله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا، أحسن الناس خلقا. قال لي ذات مرة: يا أنس اذهب إلى كذا، فقلت: والله لا أذهب، وفي نفسي أني أذهب لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، غير أني ذهبت إلى السوق لألعب مع الصبيان، وإذ برسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي ويقبض على قفاي، فنظرت إليه فإذا هو يضحك ويقول: يا أنيس اذهب حيث أمرتك. يقول أنس: فقلت: أذهب الآن يا رسول الله. إليك أن تتصور معي أيها المشاهد الكريم هذا المشهد. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول له: يا أنس اذهب، وأنس يقول للرسول صلى الله عليه وسلم: والله لا أذهب. ماذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم له؟ لا شيء، وتركه حتى ذهب إلى السوق ويلعب مع الصبيان. فخرج رسول الله خلفه وبرفق قبض على قفاه، فنظر أنس فإذا برسول الله يضحك. الرسول صلى الله عليه وسلم ما أراد أن يروعه، ما أراد أن يرهبه، ولكن بكل رفق قبض على قفاه
على قفاه وقال أنس: فنظرت فإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك. ثم أتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الفعل الحسن بقوله: يا أنيس، تصغير وفيه تدليل ومودة ومحبة، يا أنيس اذهب حيث أمرتك. فهذه رحمته صلى الله عليه وسلم بخدمه من المسلمين. هل كانت رحمته صلى الله عليه وسلم تنال غير المسلمين من خدمه؟ بلى. وإليك هذا المشهد: فكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عنده غلام من اليهود يخدمه، فمرض ذلكم الغلام في ذات مرة، فذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم لزيارته في بيته مرارا، حتى كان المرض الذي مات فيه هذا الغلام ذهب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلس عند رأسه ودعاه إلى الإسلام. فنظر الغلام إلى أبيه فقال أبوه: أطع أبا القاسم. الوالد اليهودي يقول لابنه اليهودي خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أطع أبا القاسم. فنطق الغلام بالشهادتين، ففرح رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال: الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. هذه رحمته صلى الله عليه وسلم بخدمه، مسلمهم وغير مسلمهم. هل أنت أيها المشاهد الكريم أدركت تعامله صلى الله عليه وآله وسلم مع خدمه الآن؟ وهل أنت ممن يرفق بمن جعلهم الله تعالى في خدمته؟ أسأل الله تعالى النفع والإخلاص والقبول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى